السلام عليكم ناس الخير، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال. انا جيت عاوتاني وجايبه معايا وصفه غزاله وهميزه غزاله، فما تمشيو فين وبقاو معايا حتى لاخر الفيديو. It's constantly. No, I won't make a sound. I love the pain. It sets me free. It's wrong, I can't think right. I love the butterfly you said myself that this is the last time. It's wrong, I can't make ايوا هنا غادي ندوز باش نشارك معكم اول حاجة الهمزة اللي قلت لكم، همزه الهموز. صراحة هاد الهمزة هذه بالنسبة ليا همزه الهموز كيف ما كنقول لكم. المهم البنات اللي متبعيني من قبل، déjà كنت قلت لكم انه انا راني باغا ندخل la salle وما ما كرهتش صراحة البنات، ولكن يعني سني الدراري، يعني واحد كيقرا وواحد لا، فما كنتش كنقدر نمشي. هاد العام هذا يعني كنت عواله اني غادا ندخل la salle بما انهم بجوج بهم دخلوا المدرسه، ولكن المشكل اللي لقيت هو la salle اللي حدايا، يعني اللي قريب ليا وغنقدر نمشي دغيا ونجي للدار دغيا، لقيت انه bien sûr انا كنهضر لكم على la salle ديال ال musculation ماشي la salle العادي، لقيت ان يعني اللي كيتريني بالبنات هو راجل. فمني قلتها لراجلي ما بغاش ليا، صراحة عييت معاه وهذا ولكن ما بغاش ليا. و City Club بعيد عليا بزاف، يعني من غير الطاكسي كاين حتى الوقت، يعني خاصني ديما الطاكسي، وعاد باش حتى الطاكسي كيضرب يعني واحد الوقيته. هاد الشي علاش يعني هادو هما الأسباب اللي مخليني حاليًا أنني ما ندخلش la salle. والمهم أنا كنقلّب، لقيت هنايا شي la salle، شي salle حدايا زعما اللي غادا تكون فيها مثلًا coach ولا غادي. المهم أنا غنبقى نقلّب إن شاء الله حتى نوصل لشي salle اللي غادي نقدر نقنع فيها راجلي أنني ندخل ليها. فداك الشي علاش كتشوفوني كنشري المستلزمات ديال الرياضة، وصراحة بغيت ندخل la salle كتر باش غادا نكتسب هادوك المهارات ديال الرياضة وكيفاش كتريني وكيفاش تخدمي كل muscle بوحدها. يعني أنا دابا واخا كنجبد من الانترنت، كنجبد من اليوتيوب، كنتريني، ماشي فحال مع coach غادي تسولو وغادي يخدم معاك وغادي يعرفك أنت اش من يعني اش من muscle باغي تخدم عليها. يعني coach غادي يگيديك كتر من أنك مثلًا غير كتشوف في اليوتيوب، يعني المعلومة غتكون قدامك كتر من مثلًا شي حاجة اللي في اليوتيوب محدودة، فهمتوا؟ هاد الشي علاش يعني كنقول ضروري خاصني واحد، أنا غنسميها formation في ال salle، يعني نقدر نكتسب هادوك المهارات. وأنا مادام عندي كامل هاد المستلزمات الدار توفر ليا أنني نتريني غير في الدار وما يحتاجش أنني نبقى نمشي فحال هكا la salle. المهم هاد الشي علاش كنقول لكم هاد الساعة حاليًا علاش أنا مازال ما مشيتش تقيدت في la salle، وعلاش كنقول لكم أن هادي همزة الهموز، حيتاش الصراحة داروها شحال هذا في بيم، يعني هاد les haltères جابوهم شحال هادي برومو، ولكن أنا ديك الوقيته الصراحة ما كانوش متوفرين عندي باش غادي ناخدهم. إيوا صافي، والوقيتة اللي رجعت للبيم كنت غير يعني ما عوالاش عليهم، وصراحة لقيتهم، ومني لقيتهم الحمد لله يعني خديتهم. راكم عارفين يعني شي حاجة ملي كتكون باغيها وما خديتيهاش في هاديك الوقيتة، ومني كتلقاها عاود يعني توفرات قدامك، فداك الشي علاش ما يمكنش تعطلها. إيوا المهم دابا هنا راه كنشارك معاكم شنو فيها، ولكن المهم أنا ما عارفاش الأسماء ديال هادو كاملين، ولكن المهم كاينين فيها هاد الدياسك راهم بادين من كيلو و25 حتى ل2 كيلو، يعني كتزيدي هاد الديسكات كتزيدوهم على حساب الوزن اللي بغيتو ترينيو بيه. وعاد باش كاين هنا واحد جوج ديال البارات. هادوك جوج ديال البارات ملي كنديرو فيهم يعني جوج ديال ال disques من هنا ومن هنا كيوليو يعني كنترينيو بيهم مثلا ال biceps وال triceps. وعاود كاين هذاك كاين واحد فحال واحد l'éponge، انا غادي نعاود نشاركها معكم. يعني هذيك كتشركوا بها هادوك البارات جوج، كتولي عندنا واحد ال haltère اللي غنقدروا نخدموا بها الكتاف ونخدموا بها الظهر ديالنا مثلا، فهمتوا؟ يعني كيف ما قلت لكم راه متعددة وفيها الاوزان مختلفة. والمهم يعني انا جاتني عملية دابا، ما حدي مازال ما دخلتش la salle. هذيك اللي كتبان لكم مخططه من الوسط هي اللي قلت لكم فحال l'éponge، ها هي هذه كنجمعوا بها هاد جوج ديال البارات. ايوا صافي، وهنا كيولي عندي واحد ال mini salle ديالي. ندوزو دابا باش نشارك معكم الوصفة ديال granola bars. المقادير بالغرامات، سواء نخليهم لكم في صندوق الوصف سواء على الفيديو. المهم عندي كاس ونص ديال الشوفان، عندي جوج المعالق كبار ديال الكوجي، وعندي جوج المعالق كبار ديال اللوز، جوج المعالق كبار ديال الزبيب، عندي معلقه صغيرة ديال القرفه، وعندنا نص كاس ديال الحليب اللوز يعني حليب نباتي، وعندنا نص كاس ديال ال peanut butter، وعندنا نص كاس ديال ال protein powder، وعندي معلقه صغيرة ديال النكهة ديال ال vanille. صافي. وبالنسبة للطريقة ديالها، الطريقة ديالها راه ساهله بزاف، يعني راه كنجمعوا كلشي هاد المكونات صافي وكنخدموهم مع بعضياتهم. المهم بالنسبة لبذور الكوجي اولا les baies de goji، فراني كنت شاركتهم معكم في الفيديو ديال مشتريات كوجي، البنات اللي مثلا بغاو يعرفوا منين كياخذوهم. المهم انا كنشريهم من موقع كوجي، وهو نفسه اللي خديت منه الزيت ديال الكوك اللي organique، ماشي يعني شي زيت اللي يعني مادام باغي نطيبوا بها، فمن الاحسن ناخذ من البلايص اولا من المواقع اللي كتكون موثوقة. بالنسبة لل peanut butter راني déjà شاركتها معكم، اولا هاد زبدة الفول السوداني déjà شاركتها معكم، يعني حتى هي موثوقة، ماشي بحال هذاك الشيء اللي كناخذوه من les supermarchés كيكون مزيود فيه السكر. فمني كنصايبوا مثلا بحال هاد الوصفات على يدينا، كنكونوا ديما كنقول لكم متاكدين انهم خاليين بعدا على الاقل من السكر اللي حنا كنبعدوا منه في الحمية ديالنا. فهنا درت هذا نص كاس ديال ال protein powder. المهم ديروا اي بروتين كان عندكم والنكهه اللي كتفضلوا، ولكن من الاحسن كيمشي مع هاد الوصفة هادي كيمشي معاها ال vanille، حيتاش حنا منسمينها بال vanille. صافي كنميلونجيو المكونات كاملين مع بعضهم وكنديروهم فحال هكا في شي moule، سواء نفرشوا ليه هذا يعني ال papier cuisson، اولا نفرشوا ليه فحال هكا ال film alimentaire، غير باش ما يلصقوش لينا في ال moule ونزولوهم بكل سهولة. صافي كنقادوهم فحال هكا في ال moule وكن يعني كنساويوهم، يعني كنساويوهم نسويو ليهم الوجه ديالهم باش مني بحال هكا نقطعوهم يكونوا متساويين. المهم هاد الوصفة هادي غير جربوها، يعني راه كتجي بنينه ومشبعه وفيها بزاف ديال يعني ديال الفوائد، وفيها يعني غنية بالبروتين، فيها يعني الطاقة. راكم عارفين هادوك les barres اللي كيتباعوا كيكونوا شوية زايدين في الثمن par rapport الحجم ديالهم، يعني ما كاينش محسن من اننا نصيبوهم فحال هكا في الدار. وكيف ما قلت لكم يعني حنا متاكدين من الناس وحنايا مصايبينهم. والناس اللي كيبغيو فحال هكا ياخذوا les snacks، يعني هذه كتبقى احسن حل للسناك. أولا تاخذوها يعني وجبة قبل من التمرين. المهم كل واحد كيفاش غياخدها. ان شاء الله نخلي لكم هذا، نخلي لكم السعرات الحرارية ديال كل قطعه. المهم انا قطعتها على 12، يعني راني خليت لكم الطريقة ديال كيفاش كتحسبوا السعرات الحرارية ديال اي حاجه. ف bien sûr انا قطعتهم على 12. السعرات الحرارية ديال 12 قطعه ماشي هي السعرات الحرارية مثلا الا قطعتوهم قسمتوهم على 8، وماشي هما السعرات الحرارية الا قطعتوهم مثلا على 16. يعني مني كنقطعوهم ب quantité كبيرة فالسعرات الحرارية تيقلالو، والا قطعناهم بكمية صغيرة السعرات الحرارية كيكثروا. فهمتوا؟ المهم كنتمنى تكون فهمتوا الفكره. المهم مني يعني كنقادوا ليهم الوجه ديالهم كندخلوهم الثلاجه. كل ما خليناهم في الثلاجة يشدوا راسهم يعني من ساعتين والفوق كل ما احسن. صافي، من بعد ما خرجتهم من الثلاجة كيف ما كتشوفوا فانا كنقطعهم معكم دابا، وكيجيو على هذا الشكل هذا. يعني راه فحال هذوك les barres اللي كيتباعوا، وفحال هذيك ال barre اللي كنت شاركت معكم رايات ديال Prodiet Nutrition. عرفتو ما دوش عليا، عرفتي كندير لكم المونتاج دابا مع 5 ديال الصباح، فراني ما نقولش لكم فيا الموت ديال النعاس. المهم راه كنحس براسي كنقول شي حاجة والهضره كتمشي. المهم قلت لكم بحال هذيك ال barre اللي كانوا عطاوها ليا cadeau في la commande اللي كنت شريت من موقع Prodiet Nutrition، تقريبا راه فحالها، وغير هذيك كانت حلوة بزاف كتر من هذه. المهم بحال هكا كنعرفوا راسنا، كنقول لكم اشنو تناكلو. المهم نتمنىكم تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم، والا عجباتكم ما تنساوش تخليوها ليا في التعاليق، ولا جربتوها ما تنساوش تخليو ليا واحد j'aime و like. وكيف ما كنقول لكم ديما ما تنساوش ليا l'abonné، حيتاش l'abonné كتخلي اليوتيوب يقترح الفيديو على اكثر ناس مهتمة بهذا المحتوى. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد، وبسلامه عليكم. It sets me free.